احذر من امتلاك هذه الشواحن المحمولة، فقد تشكل خطرا عليك. إذا استدعت شركة أنكر قائمة جديدة من الباور بانكس وأوصت بإزالتها من الأسواق، وتتضمن المنتجات التالية: موديل A1257، موديل A1647، موديل A1652، موديل A1681، موديل A1689. الجدير ذكره أنه تم استدعاء المنتج A1263 في يونيو والمنتج A1642 في أكتوبر 2024. فلو كنت تملك أي من هذه الأجهزة يمكنك استبدالها أو الحصول على بطاقات هدايا بقيمة $30 لمتجر أنكر الإلكتروني.